اجي معايا بجوج خطوات غطرد تليفونك خفيف، يعني طيارة. جوج خطوات وغتفاجئ بكميات هادشي اللي غتلقى فيه. اجي معايا، غادي نجيو لهنا جوجل كروم، غنضغطو عليها، غنجيو لهاد ثلاثة النقاط، غنجيو للاعدادات، غنهبطو هنا لتحت حتى نلقاو اعدادات الموقع الالكتروني، غنضغطو عليها، غنهبطو حتى لافان، يعني هنا البيانات المخزنة، غنضغطو عليها، وهنا غتفاجئ بجميع المواقع اللي دخلتي ليها من نهار بدا عندك هاد التليفون، غتلقاها هنايا مخزنة عندك هنايا. باش تحذفها غادي تجي لهنا، غادي تجي لهنا دير الحذف، وغدير الحذف. ها هي شتيها، سيتم الحذف جميع البيانات المتوفرة، يعني محتفظ بها التليفون، يعني دخلتي ليها المواقع. وهنا غنديرو الحذف، وهنا غدير الحذف، وهنا راه تحذف.